السلام عليكم احبابي، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده ونلقاكم دائما في افضل الاحوال. بالنسبه للوصفه ديالنا اليوم دي كيش بالكروفيت اللي غنستعملوا فيهم لاباط وغيزه اولا العجينه المكسره ولا باغايا كيش اللي هما من الاساسيات في هذه الوصفه واللي نقدروا نستعملوهم مع اي حشوه بغينا. نبداو على بركه الله. المقادير ديال الوصفه ديالنا اليوم غنحتاجو كما كتشوفوا 600 غرام ديال الدقيق ابيض، الافضل يكون الحلويات، انا هو اللي كنخدم به كلشي. غنحتاج معلقه صغيره ديال الملحه تكون عامره، معلقه مروطه ديال البزار، معلقه صغيره، مية غرام ديال الطحين، نحتاج فيها 400 غرام ديال الزبده. هنا تقدروا تستعملوا الزبده بالعبار، تقدروا تستعملوا لا مارغرين لا بريري كتبقى هي افضل نوع في لي مارغرين اللي نقدروا نخدموا بهم لاباط بكيسي، فحال نفس النتيجه غتحصلوا عليها. هذا غنخدموا بيدينا ما نعجنوش، غير نخدموا الزبده مع الطحين. ضروري كنخدموا بهذه الطريقه، ما نعجنوش بكف يدينا، حيت الا مشيتو تعجنتو بالكف ديال اليد شنو غيطرا؟ العجينه غتجمع وملي غتجيو تخدموا بها غتعذبكم وتبقى تفرتت ليكم. كنخلط غير الزبده مع الطحين هكا بصبعاني. ها هي مابقاش كيبان لنا الطحين، انسجمت لنا الزبده هي والطحين مع بعضياتهم. ها الا جمعناها راه غتجمع، انا ما بغيتش نجمع. غنحتاج 2 ديال صفر البيض. هنا في هذه المرحله هذه كنقدر نبدا نجمع. انا كنخلط، غادي نضيف 3 ديال المعالق كبار د الماء بهذه الطريقه هذه ونجمع، ما ندلكش، غنجمع العجينه ديالي باش نسجم ليا داك البيض اللي زدت فيها هو الماء مع بعضياتهم. لاباط بغيزي من العجينات اللي ما كيدلكوش نهائيا. هذا الشكل هذا. لاباط ديالي هي وجدت، دابا ما نحتاج لا ندلكها لا حتى حاجه، غنديرها ترتاح في الثلاجه واحد 10 دقائق ونرجع نخدم بها. من بعد ما ترتاحت العجينه ديالنا غناخذوا بابي كويسون اولا البلاستيك اللي كنتوفر عندكم، غرشوه بشويه ديال الطحين بحال هكا. هذا نحط النص ديال لاباط ديالي ونطلقها بالمدلك. انا مبغاش عجينه غليظه، يعني غنرققها، خصوصا انها فيها الزبده راه كتنفخ. ها هي ملي كتدخل الثلاجه راه كتشد راسها شويه، كتولي تساعدك في الخدمه. من بعد هنا طلقتها هي، السمك ديالها كيبان لكم كتجم شحال وصلت. غنحتاج دي مول، انا غندير دي كيش موين، غنحتاج دي مول بحال هادو. ديك الساعه نتوما على حسب اختياركم، بغيتوها كبيره بغيتو ديروهم صغار، نفس البرانسيپ العجينه، سواء غنديرها كبيره ولا غنديرهم صغار ولا موين، نفس الشيء غنستعمل. انا خدت بحال هادو، فانا غنجي ناخذ لاباط ديالي بحال هكا، نحط المدلك هنايا اولا على حساب الا كنت غنخدم بالطول اولا بالعرض بحال على حساب كيفاش ما حطيت. غنرجع ندير بحال هكا، وي لكن خصني ندير هاد العمليه بالزربه. فوالا وكنجي كنبدا نفتح بهذا الشكل هذا.
وندوز تنجيب العجينه بحال هكا، ومن بعد غندفع لداخل ونحيد وصافي. حتى كتجيني ساهله الخدمه ديالي. تنهز ديما العجينه وندخلها لداخل طول بال، حيت الا غير حطيناها وقطعنا غتجينا صغيره على المول، فبالتالي كنهزها وندفعها لداخل. كملت. هادي غنحيد واحد جاتني ما كاملش، غناخد المدلك ديالي غندوز به بهذا الشكل هذا، لا غنحيدهم وغنرجع صبعي بحال هكا نمشي مع هاد القنوط. ناخد الاخرى حتى هي وندير نفس العمليه. حالات ما مثلا بحال هذه حنايا جاتنا ناقصه، ما عنديش علاش نعاود نحيد العجينه ونعاودها، لا نجيب عجينه بحال هكا نجيبها في الجنب ونلصقها مع التحت ونحيد داكشي اللي عندي زايد. كنخليش الهواء، خصنيش نخلي الهواء لداخل نهائيا. فوالا هما لي فون ديالي واجدين. انا نورمالمون 600 غرام خرجت لي في هذا القياس ديال هذا لي فون هذا كي كتشوفوا، خرجت لي 25 وحده. دابا غنديرهم في الكونجيلاتور على بال ما نوجد الحشوه ديالي. ما غنبيكيهمش لان غندير فيهم لاباغاي كيش كتكون ليكيد، فبالتالي ميمكنش ليا نبيكيهم غتخرج ليا على برا. هنا غنبداو نوجدوا الحشوه ديال لي كيش ديالنا. بالنسبه لاباط راها في الكونجلي. غنحتاجوا واحد 3 ديال البصلات مشنفين بهكا مقسومين على 4 مقطعين بهذه الطريقه رقيقه. 3 البصيلات شي كبار باش نقدر نعمر 30 ديال لي كيش ديالي. غنحتاج شويه الملحه، ندير نص معلقه صغيره الملحه، وغنحتاج 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت. هنايا بالنسبه للزيت ديالي انا ما غاديش ما غاديش نشحر البصله، غنشحرها حتى غطيب عاد تشحر، غنديرها اوتوماتيكمون طيب هذا، عاد نرجع نشحرها، يعني ماشي نقليها وعاد نحطها طيب. هما 3 المعالق ديال الزيت، وغنحتاج نص كاس ديال الماء، كاس ديال علبه الماء بحال هكا، وغنغطيها وندخلها طيب ونحطها طيب العفو، ونحطها طيب فوق البوطه حتى طيب، عاد غنرجع نقليها. ملي غطيب البصله ديالي غنعريها ونبقى نشحرها حتى تنشف مره وتغير لها اللون ديالها، عاد نرجعوا نتلاقاو. فوالا البصله ديالنا كطيب كنحطوها طيب وكنجي نكمل توجد ديال الحشوه. انا عندي لي كرافيت، خديت كيلو ديال الكرافيت باش يعمر ليا هادو. غنحتاج معاه 3 ديال المعالق كبار ديال قزبر معدنوس، هنايا عندي معلقه صغيره ديال التحميره وراس معلقه ديال السودانيه. هنا السودانيه كيبقى على حسب كل واحد وشنو كيبغي، اللي كيبغي الحار غيستعملها بكثره. معلقه كبيره ديال الحامض معصر، قياس معلقه كبيره ديال الزبده صاينه، و3 ديال الضروس ديال الثومه محكوكين. وغنديرو ديجا حنا راه عندنا الماء، البصله فيها الملحه، يعني باش رطوبه لنا غناخدو راس معلقه ديال البصله ديال الملحه، ناخدو راس معلقه الملحه وغنديروها مع كرافيت هكا حتى غنساليو وندوق.
لان دائما الملحه تندوق ميمكنش نمشيو بواحد العبار معين. هما العناصر ديالي كاملين درتهم في المقله. غندير العافيه مجهده ميم با مكملاش واحد 5 دقائق ونطفي. اون فوا غتشعل لونو يبدا يتبدل غادي نطفي عليه. عافيه مجهده، دائما الكرافات كنديروا عافيه مجهده. فوالا ها هو دغيا اون فوا كيبدا يتغير اللون ديالو كنحيدوه فوق البوطه. غنزيد عليه بوطه كبيره ديال الشامبينيون. هو سخون باش هي غتشرب ديك القامه اللي درنا. فوالا دائما كنذوقوا باش نتاكدوا ان الملحه لقيت الملحه ديالنا هو هذاك، والحار اللي بغيناه واش هو هذاك ولا غنضيفو. هذاك كيبقى كل واحد والذوق ديالو. فوالا ها هي البصله ديالنا اللي درناها تشحرات، كنبقاو نطيبوها حتى كتولي في هذا اللون هذا. نشوف ماشي بالضروره مبقاش فيها مره، مهم تعطيني هذا طيب معسله تتعسل. من بعد نضيفوها على الكروفيت والكالامار اللي وجدنا من قبل. فوالا لي فون ديالنا من بعد ما خليناهم في الكونجيلاتور ارتاحوا ووجدنا الحشوه ديالنا. ها هي غنجيو نخويوها نوزعوها على لي فون اللي عندنا كاملين. فوالا وصلنا للخطوه الثالثه في لاكيش ديالنا. صايبنا لاباط، صايبنا الحشوه، دابا غنصايبوا لاباغاكيش. لاباغاكيش البازيك اللي تقدروا تستعملوها مع اي حشوه. اول حاجه كنحتاجوا 3 ديال البيضات، غنضيفوا معاهم نص معلقه صغيره الملح، نص معلقه صغيره ديال البزار، راس معلقه ديال السودانيه، غنحطو هادو غنغليوهم غير بالكوي. غنزيد عليهم معلقه كبيره ديال مايزينا، اولا 2 معلقات صغار. الاولى هاد الثانيه هي معلقه كبيره، اما 2 معالق صغار اللي كان دابا كيعطيونا نفس النتيجه. ومن بعد نديرو 200 غرام ديال قشطه طريه لا كريم فريش، يعني اي وحده، مهم ما يكونش فيها السكر والنكهه الفاني، كلهم كيصلاحوا. غنضيفوها كامله. لاباغي ديالنا ها هي وجدت. هنا على حسب شنو انا دايره، الا دايره حوت نقدر نسمها بالثومه، دايره الكفته نقدر نزيد التوابل الكفته. شنو الحشوه هي اللي كتحدد لي الاضافات اللي غندير، مي لا باز اللي عندي هي هذه.
حيت عندي الكروفيت غندير ضريس ديال الثومه محكوك، وغنزيد معاه 50 غرام ديال الموتزاريلا محكوكه حتى هي الجهه الغليظه باش هكا ملي تذوب تبقى تعطيني تبان. فوالا خلطت. دابا غندوز نبدا نعمر لي فون ديالي. المهم هو انكم ملي تكونوا كتخويو الحشوه ما تخواش لكم فوق الجناب، سينو غتلصق لكم لاكيش في المول. فوالا كنسخنوا الفران على 230 درجه بدي يسخن، كنهبطوا ل 220 نحطوه مده ديال 5 حتى 8 دقائق حتى كيشدوا راسهم، حتى كتبان لنا لاباط انها شدات راسها في المول. ومن بعد غنهبط الفران العافيه ديالي حتى ل 180 درجه ونخليهم يطيبوا. ياخذوا لنا واحد 45 دقيقه في الطياب ما بين التحمار ديالهم وكلشي. فوالا بالنسبه لاباغي كيش اللي درت بالنسبه للمول ديال 26 هذا القياس كافيكم. الا درتوه بحال هكا في هذا الحجم هذا غيعمر لكم واحد 13 حتى 15 وحده ماشي اكثر. هما راه بحال هكا ما كنعمروش اكثر لان تترجع تنفخ. لي كيش ديالنا ها موجدو من بعد ما طابو زينتهم بفرماج احمر محكوك. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من جيم اي بارطاج، ونتلاقاو في وصفه جديده.